السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ساهل ورخيص وبنين. اليوم كما العادة غادي نديرو شهيوه جديدة للاطفال اللي ما تياكلوش الخضر. اليوم غنديرو البريوش او الكروس بالقرعة الحمراء. نمروا المقادير. 350 غرام ديال الدقيق، 200 غرام ديال القرعة حمراء مفوره، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال سنيده، شوية تاع الملح، شوية تاع السكر فاني، جوج معالق ديال الزبدة، وجوج معالق صغار ديال الخميره فورية اللي كنعجنوا بها الخبز. اول حاجة غادي نطحنوا القرعة الحمراء. من بعد ما طحنات ولات purée، جوج معالق ديال الدقيق، واحد النص ديال داك معلقه ديال السنيده، والخميره الفورية اللي عندنا، وغنخلطوهم بشوية ديال الحليب دافي. غادي نخليوه يخمر، غادي نغطيو papier film وغنخليوه يخمر شوية. من بعد ما جمعت الخليط غادي نزيد عليه هذوك جوج معالق ديال الزبدة اللي كانوا عندنا، وغادي نخلطهم معاه، وغادي نرجعو مرة اخرى يخمر. يقدر يجيكم بان الطحين قليل، كاين على حسب النوعية ديال الطحين، الا جاكم قليل تقدروا تزيدوا الطحين. نخليوها تخمر واحد شوية حتى يتضاعف الحجم ديالها، وديك الساعة نمروا لمرحلة اخرى. من بعد ما تضاعف الحجم ديالها دابا غادي نهبطوها شوية ونكوروها كويرات باش طيب. هانتوما شوفوا معايا. من بعد ما كورناهم دابا غادي نخليهم عشان يطلع فيهم الخميره واحد شوية، وندهنوهم بشوية ديال البيض وندخلوهم يطيبوا. من بعد ما خمروا غادي نطلبوا واحد البيضة، نزيدوا عليها شوية الخل باش تحيد الزفوره، نقيطه الخل، وغادي ندهنوها بهم. نقدروا نديروا عليهم شوية ديال الزنجلان، شوية ديال السنيده، او شوية ديال اللي بغيتو، اللوز اللي بغيتو. كيجيو هائلين، الدراري الصغار كيحماقوا عليهم، كيجيو غزالين بزاف. ان شاء الله جربوهم وغادي يعجبوكم. غادي ندخلوهم الفرن على درجه حرارة 210 على تقريبا 15 20 دقيقة على حسب فرن كل واحد. نتلاقاو من بعد من يخرجوا من الفران. البريوش ديال القرعة الحمراء من بعد ما خرجوا من الفران تنقدمهم انا مع شوية تاع ال confiture وشوية ديال ال fromage. جاو زوينين بزاف، طريقه جديدة واقتصادية باش الاطفال ياكلوا الخضر بشكل اخر. بالصحة والراحة. نتمنى تجربوا وصفاتي، ومرحبا بكل التعليقات ديالكم، وما تنساوش تشجعوني وتشاركوني في قناتي. ساهل ورخيص وبنين.